تعالوا وياي خلي نسوي أطيب مقلوبة باللحم. أول شي أحمس اللحم، بعدين أجيب الكمون. صار لون اللحم ذهبي، خلي الثوم عليه، ورق الغار. عندي مي حار خليته على اللحم، من حمى الزيت خليت البصلاية. تقريبا غسلت الرز ونقعته تقريبا 20 دقيقة، خليت عليه ملعقتين معجون. بالخلاط سويت عصير الطماطة، خليت المي على الرز. هسه نبدي نقطع الخضروات. حضرت المقلاة، بديت بالباذنجان، بعدين البوتيتا، الفلفل والبصل، بعدين خليت قطع اللحم، وراها حطيت الرز اللي أنا طبخته على النص تقريبا، وتقريبا خليته نص ساعة يتهدى على نار كلش كلش هادية. شوفوا شكل المقلوبة شقد حلو، زينتها بالمعدنوس، وألف عافية. لا تنسون إذا حبيتوا القناة تسوون subscribe للقناة و like للفيديو وتشاركوها ويا أصدقائكم.